السلام عليكم، إن شاء الله الكل بخير يكون. حبيت أراويكم اليوم شلون نخلل الثوم بأسهل طريقة. هذا أنا مخللته صار لي 3 أيام. بالبداية عندي ثوم مقشرته وغاسلته، بس لا تسلقونه لأن السلق يمرده. نجيب أي علبة نفورها بالمي الحار، نعقمها بيه ونخلي الثوم داخلها، ونضيف باقي المكونات مثل الأعشاب هاي اللي عندي، هي مطيبات حسب رغبتكم. عندي زعتر ونعناع وكزبرة ناشفة، تقدرون تضيفون بس زعتر عادي. وهذا عندي خل وملح وملح الليمون اللي هو لامندوزي، تخبطون وتديروهن فوقه. وهاي عصير ليمونتين، ونضيف فوقاهن زيت زيتون لحد ما يغمرهن للنهاية. والمقادير مالت المكونات راح اكتبهن جوا بالوصف لكم. هذا بعد ما كمل يتخمر 3 أيام وراها ينفتح وتقدرون تاكلونه. لا تنسون تتفاعلون وياي باشتراك ولايك وتعليق حلو مثلكم. أشوفكم بمقطع جديد، مع السلامة.